كما ربياني صغيرا. دنیا اور آخرت کی بھلائی کی دعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دشمن کے شر سے حفاظت کی دعا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. صبح شام یہ خاص دعا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض